مهندس جديد وحابب تصير CIO، مشي معي لفرجيك. شبهناها بالهندسة المدنية وعمرنا بناية. كيف فيني اخذ هي البناية او البرج وسويها مدينة؟ ال CIO مسؤول عن المدينة. خلينا نشوف شو في بالمدينة. البنى التحتية نفس الشيء، مثل ما في بالمدينة مثل ما في بال IT. اي شركة عندها بنى تحتية. بالبنى التحتية عندي بنى تحتية لل hardware، عندي سيرفرات، عندي الشبكات، عندي ال security، عندي ال data، عندي ال application infrastructure اللي حكينا لكم عنها، J2EE، SOA، microservice. هاي application infrastructure لحتى اعمر applications، لعمر برج. بس البرج بده مي، البرج بده كهرباء، البرج هدول كلهم بيجوا من المدينة. والمدينة بدها شبكة طرقات، وبدها مطارات، وبدها قطارات، وبدها سيارات، بدها شوارع، بدها تنظيف مهملات، وبدها كل شيء كله، بدها governance، بدها شرطة. هذا الحكي كله مسؤولية ال CIO وال CEO بال enterprise. طبعا كل شيء chief، كل شيء executive management، يعني ال chief executive officer المدير العام، مدير التقنيات ال CIO، ال chief information officer، ال chief marketing officer، ال chief legal officer، كل شيء هدول ال chiefs هن مسؤوليتهم المدينة بالكامل، والعمده هو ال CEO. انت رح تشتغل تحته.